هانتوما اللهم بارك، الذهب الاسود، الله يبارك، اللهم بارك. اللهم بارك. خروفات ملكيات راه كلهم سنان الحليب، راه كاين اللي باين فيهم الولاد، كاين يلاه شادات الولاد. بالنسبة للإخوان اللي باغي هاد 7 الحبات، راه 7 الحبات اللهم بارك ملكيات. اللي بغاهم يتواصلوا معنا على الأرقام اللي في الصورة دابا، راه كاينين هاد النمرة ديال الواتساب والنمرة الأخرى ديال المكالمات، وراه بجوجهم خدامين في الواتساب، ولكن وحدة اللي خدامة في المكالمات هي 0665 60 34 87. راه ما يمكنش الإخوان نجاوب على التعاليق كامل، كلشي كيسول في التعاليق، راه ما يمكنش نجاوبوا على التعاليق كاملين. هادشي اللي كاين الإخوان، ومرحبا بأي واحد. راهم 7 ملكيات الله يبارك، تبارك الله ما شاء الله. بالنسبة لطريقة البيع الإخوان، حيت شحال من واحد دابا غير كتحرج معاه، راه جوج عربونات رديتهم هاد السيمانة، جوج عربون، واحد من فاس وواحد من الريش. ديال فاس نصيفط العربون، وملي غنصيفطهم صافي قلت له ودي راه دازت la commission، غنصيفط ليه البهيمات ديالو. قال لك لا، قال لك راه خطاي وصلنا هذا غنخلص. قلت له ودي راه ما يمكنش، قلت له راه في جميع الفيديوهات راه قلت انه راه ما يمكنش، وما يمكنش حتى لدابا راه ما يمكنش، مستحيل انني نصيفط لشي واحد الا ما خلص السلعة. هادشي طحنا فيه شحال هادي قبل ما كنا غشمه صراحة، شحال من واحد دارها بينا، ولا راه ما يمكنش الاخوان، ما يمكنش اصلا، ما يمكنش نصيفط لشي واحد الا ما خلصش السلعة. من غير لا كنتي جاي مرحبا بك، كتجي كتشوف السلعة ديالك، كتخلص، كتدي السلعة ديالك.